اخوات القحبة بالجو السوري من الحدث ما تخلص، مسوين حالهم شواديد ولاد بلوة الاير. تعالوا لك اخوة لمنيوكة فرخ الحدث مسمي لي بروحه اخته شبح الدرعاوي، مسوي حاله شادود لنيج كس اختك انا ضلع ابو الجود، لنيج اختك بالحدود، ادفع بطيز اختك العامود، مدري اركب ع اختك العود، راح انيج كس اختك بزب محمود، مدري ادفع بطيز اختك زب عبود. هي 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 هي. ما في مستوى والله لنيج راس اختك، هاي البداية، راح نيج اختك بالنهاية. شبح الدرعاوي حنيش اختك بالاجار، مدري كس اختك بالديار، راح ادفع بطيز اختك الغار، وراح انيش اختك ليل ونهار. شبح الدرعاوي فرخ الحدث، اصعد قدام يا ابوك وعمك شيخ الوادي، والله لخلع كس اختك واخليها تنادي، مدري انش كس اختك واخليها تلحس وتبوس باطي. اصعد اخو المنيوكة تعرف حالك، راح انيش اختك بزب التنار، مدري ارش عاكس اختك الدنكار، وراح انيش اختك بالدين دينار، وراح انيش كس اختك في برامج ازار، مدري اختك راح اخليها تنتاج على الدوار، راح اسوي بكس اختك انتحار، مدري انش طيز اختك بالفرار. اخو المنيوكة شبح دراوي تحب المسبات على شرفك واهلك يا اخو المنيوكة، يلا اصعد قدامي نياش كس اختك، اني راح اسوي بكس اختك غيار، مدري افحط عطيز اختك بالشرار، اني شختك على المسار، راح اني شختك واني عم اسكار، مدري انش كس اختك وضلعي واني وضلعي اوسكار، مدري اني طيز اختك واسوي فيها مدار، وراح اني شختك بالجوار، مدري اني كس اختك واعطيها انذار، راح اسوي بطيز اختك اصرار، راح اني شختك بالسنار، مدري اني شختك بالمطار. ابلع اخو المنيوكة فرخ الحدث شبح الدراوي.